هشام عبود صحفي حر، هشام عبود صحفي حر، هشام عبود صحفي حر. هشام عبود يا les généraux، نتوما الارهاب يا les généraux. هشام عبود ماشي terro، نتوما الارهاب يا السلام عليكم ورحمة الله azul fellawen. Bonjour, bonsoir, selon l'heure à laquelle vous me regardez, vous me suivez. اليوم باش نديرو live تاعنا شوية بكري، نديرو شوية فرنساوية شوية عربية. كان يقول لك علاش فرنساوية وقول لي وعلاش العربية، لأن أمازيغي ونتكلم لك بالعربية. قال له علاش نديرو بالفرنساوية؟ سبحان الله، أنا نحب الناس كاع تسمع، الناس كاع تفهم. كان بزاف الجزائريين اللي ما فهموش العربية، même pas الدارجة. Donc خويا العزيز تقول لي علاش دير بالفرنساويه، قلت ثاني قول لي علاش دير بالعربية. ايه voilà. المهم البارح في ال live تاع الليل تاع الفطور كان تشويش على القناة من طرف أجهزة ولاد الحرام اللي راح نتكلم عليهم. هاد الأجهزة هادو اللي جابوهم نتكلم عليهم، هادو أجهزة شوشونا البارح على القناة، وبالتالي الصورة كانت رديئة والصوت كان رديء. ودرك قبل ما نكملوا ماذا بكم تقولوا لي الصوت والصورة كيفاش راهم، وفي نفس الوقت نوجه تحية للإخوان اللي راهم يتابعوا فينا المباشر، كما نوجهها اللي تابعونا بعد الفطور. كانوا خير صايمين، كانوا راقدين، سمعت السنة المغرب باش ينوض. المهم ماذا بك تقول لنا واش الصورة والصوت؟ نظن كاين خلل في الصوت، شوية خلل في الصوت. 10 sur 10، 5 sur 5. تومرت بالقاسم من الحراش، تومرت يا خويا حتى جيت الاول اليوم تحت باب التسجيل يا ريوس ممسي وعليه عليا كنت تلعبوا 4 deuxième division، مازال ما حبطوش troisième. خبرني قول لي لا حبطوا ولا ما حبطوش. عندي واحد صاحبي في Roubaix boulanger، من داك نقصر واحد الياس ممسي. Quoique كنت صغير هذاك الياس ممسي ما كانوش يلبسو jaune noir، كان يلبسو vert rouge الياس ممسي. وبابا الله يرحمو كانوا بكري يمدو يعاونوا على les clubs وكامل. Donc عاون الياس ممسي ب 5 دينار، 5 دينار كان دراهم، 5 دينار 500 كان دراهم. وداروا له carte membre bienfaiteur، يعني عضو يساعد، carte membre bienfaiteur، وفيها les couleurs تاع اليو اس ام ام سي. وبابا دار على اسمي، انا كنت صغير كان عندي 8 سنين ولا 9 سنين، دار على اسمي. Donc جابها قال لي هكا انا درنا شتو بصح ماشي مولودية، قال لا لا مولودية بصح vert rouge هذوما كي مولودية. Donc la première contribution كانت اليو اس ام ام سي من الحراش. Voilà خويا تومرت. Donc الله يعطيك الصحة إن شاء الله، وربي يحفظك ثاني وانت وجميع ودات الحراش. كذلك خونا حسن فريمان ورضا بن المدينة، عبد العزيز فوزاير، هشام خباط، كاع لهنا اليوم الله يبارك. حياة 34، مدين 4، مدين 4، عبد الحق فرج الله، إيد فلاون صون، أدرار أكسل، الله يسلمكم كامل جميعا. Donc تشوفوا الدعوة راهي اليوم يحيى 34 nickel. Donc c'est bon، الصوت الصورة راه ملاح، هيا ça va مال معنا ما نعزو شوية الضوء بارك هكذا تجي خير، on sait jamais. ما عليه، allez on y va tout le monde. بوباي صح اخونا بوباي، son image 5 sur 5، تومر bien sûr الحراش 5 sur 5. سامي سام vive JSK. Alors درك نهضروا على JSK، اليوم راح نهضروا على JSK خويا سامي. Voilà اليوم نهضروا على JSK. Alors يدير حباش جمال السعيد الجيريا خويا، قال له rentrez tous et que le dernier ferme la porte، ياك؟ Bon، حنا اليوم عندنا بزاف مواضيع، alors نديروها في النهار. انا ما يغلبنيش رمضان، الحمد لله، الجوع عمره ما غلبني، الدخان ما نتكيفش، من كنت نتكيف ما يغلبنيش، يعني ماشي تاع. Alors اليوم عندنا نتكلموا على أجهزة جابوها المخابرات بقيمة 720 مليون دولار باش يخترقوا les emails و les chaînes YouTube وفيسبوك وكذا، شراوها الشناوة. درك نحكيو عليها بالتفصيل، كما نتكلموا على ملعب تيزي وزو. ايه، وقتاش يدشنوه يا اخي؟ قال يروح، كان زعما في ديسمبر، بعد قال لك خليها جونفي. وقتاش؟ قبل 7 septembre normalement. شوفوا est-ce que يتجرى ولا ما يتجراش، نتكلموا عليها بالتفصيل. صفحة خاصة على تمنراست اللي وعد تبون باللي يردها قطب سياحي، قطب اجتماعي، يدير TGV، يعني عنده موعد. شوفوا هذه في نديروها صفحة خاصة. نتكلموا على القمع اللي تقوم به العصابة، باش نذكروا إخواننا إن ولاد الحرام هذو اللي حابين يزيدوا يكملوا لنا كما يبغوا هما انتخابات وكذا، هاوليك واش راه صاير في الشعب. وراح نمدو خبر يخص مراقبة الجزائريين من طرف العصابة، كلموا عليه هذايا. كذلك كلموا على ملف المفقودين اللي راهو مازالوا يشكل كابوس بالنسبة للعصابة الحاكمة. مادامنا de bonne humeur وزوانيين راح نجبدو نديرو فيها une blague، كيف يكسر وصايل الجزائر هكا، ما شاء الله، انا ما نضحكو اليوم. Bon، بعد jingle نبداو ب l'image du jour، la vidéo du jour. شوفوا هذه بعد ال jingle.